هاي طلعتي مستعجلة ولبست شلون ما كان وكاسكيته على مود هذا الوجه الحلو، خالتي ام ايمن. خالتي تقول لي بالحقيقة أحلى من التليفون. والله والله أنت حلوة وقعدتك حلوة ووجهك مبارك ما شاء الله، والسوالف وياها ما تنمل. لك ايش محتاجة هسه؟ لا، اجيب لك امي، اجيب لها امي وتكمل السوالف الحلوة. ما بقى ايام قليلة وانتقل لبيتي، وعلى الاسبوع الجاي اعزمكم يا بعد روحي خالص، حتى اذا بدون ايمن، بدون ايمن، بدون ايمن، ما يحتاج بعد، اخذنا ارقام بعض. ابشري، اجيك كركوك. يابا الجماعة يقولوا لي روحي كركوك، يعني انا هاي كركوك حيل غاليين علي، واجي بيت خالهم ايمن.